السلام عليكم. معكم امين من قناه امين التعليم. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله وصلنا لواحد الشابيتر اللي هي مهمه، اللي الدور ديال هذا الشابيتر هذا اللي تنقصدو به لو كونت دو برودوي اي شارج هو علاقته ديما مع لو ريزولتا نت دو ليكسيرسيس. ما نسبقوش الاحداث، نشرحوا اصلا بعدا لو تيتر منين كيتكون ليا هذا لو تيتر هذا، نفهمو وندير له واحد التحليل منطقي. عندي كيتكون من 3 ديال الكلمات مفتاحيه. عندي الكلمه الاولى اللي هي لو كونت، الكلمه الثانيه برودوي، الكلمه الثالثه شارج. اول حاجه نفهموا شنو هو لو كونت. ديجا حنا كنا شفنا في لو غران ليفر في الدرس اللي قبل من هذا، هو ان ان كونت كيتعلق بواحد لوبيراسيون دارتها لونتربريز. ياك هادشي مفاهمين فيه. هادشي بالنسبه للناس اللي ديجا متبعيني في لاشين ديالي. اللي كيشوفني لاول مره يعني الله يرحم ليك الوالدين، رجع الفيديو اللي قبل من هذا باش تفهم لمصلحتك وصافي فقط لا غير. دونك لو كونت كيتعلق بواحد لوبيراسيون دارتها لونتربريز، سوا اشا دو مارشانديز او بيان فون دو مارشانديز على سبيل المثال بسيط. دونك لو برودوي هنا بما انني فهمت لو كونت تيكون اول حاجه تيكون على واحد الشكل ديال ان كونت شيماتيك كيف ما شفنا في لو غران ليفر. بالنسبه للبرودوي شو تنقصدو بها؟ هما المداخيل ديال اللي كتعود على واحد الشركه انطلاقا من انها دارت واحد الفون ديال المارشانديز. سكيل في ان في حاله ان مثلا درنا ان كونت شيماتيك كما شفنا في لو غران ليفر، داكشي باش قلت لك رجع معايا للدرس اللي فات. دونك في حاله ان لونتربريز دارت واحد الفون دو مارشانديز، سكيل في كدير لو كونت شيماتيك ديال هاد لوبيراسيون ديال هاد لو كونت ديال فون دو مارشانديز. اوتوماتيكمون داك لو مونطون الا بقيتيو عاقلين، داك لو مونطون اللي القيمه ديالو بشحال حتى درنا بشحال حتى باش بعنا داك الفون دو مارشانديز كنحطوه في الجهه ديال الكريدي. دونك اي مونطون متعلق بلو كونت شيماتيك ديال لو برودوي كيتحط في الكريدي. هادشي باش كيتسمى اوتوماتيكمون عنده واحد لو سولد كريديتور. رجع ليا لو غران ليفر تفهم معايا شنو تنقول دابا، راني كنت ديجا شرحته بالتفصيل بلي زيكسيرسيس كوريجي. بالنسبه لي شارج هي واحد العبء على واحد الشركه، واحد المصاريف، واحد الثقل عليها، واحد الخساره كتخسرها باش كتشري واحد الحاجه، باش كتشري واحد المارشانديز. دونك اي مونطون تيكون في لو كونت شيماتيك ديال لي شارج تنقصد اي اوبيراسيون كتكون من ضمن لي شارج ديال لونتربريز، والا كيتكتب في الجهه ديال الديبي باش كنكتبوا كيخرج لنا ان سولد ديبيتور. الله يرضي عليك. فهمنا العنوان بطريقه بسيطه ومختصره. دونك الا فهمتي معايا هاد لو برينسيپ هذا غيسهل عليك الدرس كامل حتى نوصلوا لو ريزولتا نت دو لونتربريز. سا مارش. دونك نبداو على بركه الله، نشوفوا هاد الناس شنو تيقولوا لنا. تيقول لي بان نبدا بالديفينيسيون ديال سي بي سي اللي هو شنو قلت قبيله، هو لو كونت دو برودوي اي شارج. واخا سيدي عطيني الديفينيسيون. تيقول لي لو كونت دو اي برودوي اي شارج، اسمحوا لي، le compte de produit de charge est un état de synthèse qui permet de récapituler les comptes de charge et de produits pour déterminer le résultat net de l'entreprise. اللي عاد شرحت لكم دابا. دونك اول حاجه يقول لي بان لو سي بي سي هو واحد ليطا دو سينتيز. دونك نفتحوا واحد القوس. اول حاجه الا سولتكم قلت لكم بشحال كاينين ديال لي زيتا دو سينتيز عندنا في لو بلان كونطابل، بمعنى اخر ليطا اللي هي الدوله بشحال فارضه على كل اونتربريز انها دير من لي زيتا دو سينتيز ديالها بوندون واحد ليكسيرسيس كونطابل. ملي تنقولوا ان اكسيرسيس كونطابل سكي في لاني كامله، يعني من لو 1 جونفي ديال واحد لاني اكس اختاروها كما بغيتو نتوما حتى لا فان ديال لاني لو 31 ديسمبر ديال ديك لاني اكس. سا مارش. دونك بشحال كاينين من لي زيتا دو سينتيز. كنا ديجا شفنا اول ايتا دو سينتيز اللي كنا شفناها هي لو بيلون، عندها علاقه بلا سيتوياسيون، يعني الدور ديال لو بيلون كيدار في الاخر ديال العام. شنو هو الدور ديالو؟ هو انك تحدد لا سيتوياسيون باتريمونيال دو لونتربريز. تنقصدو بها يعني بشحال كتملك هاد لونتربريز
وبشحال ومنين جابت الفلوس ديالها. يعني اون تيرم دومبلوا اي ريسورس، اون تيرم داكتيف اي باسيف. هاد لو بيلون اكتيف باسيف امبلوا ريسورس ديجا كنت شرحته بشحال من طريقه، يعني رجع ليا لي فيديو باش تعرف شنو هو اصلا لو بيلون. دونك هنا وصلنا ليطا سانتيز رقم 2 اللي هي لو سي بي سي. هادشي باش قال لك واحد ليطا دو سانتيز. دونك عندي اول حاجه 5 ديال لي زيتا دو سانتيز. عندي لو بيلون اللي كنا ديجا شرحناه اليوم، ليطا دو سانتيز رقم 2 اللي هو لو سي بي سي اللي هو الدور ديالو هو لو ريزولتا. موراها غادي نشوفوا ليطا دو سانتيز الثالثه اللي هي ليطا دي سولد اي دو جيستيون. ليطا دو سانتيز الرابعه اللي هي كتسمى لو طابلو دو فينونسمون اللي غادي تشوفوهم عندك ليطا دو سولد دو جيستيون غتشوفوهم في الدوزيام اني. لو طابلو دو فينونسمون تا هو في الدوزيام اني. ليطا دي انفورماسيون كومبليمونتير تا هي في الدوزيام اني. سا مارش. دونك شنو قلنا؟ كاينين 5 ديال لي ستات سانتيز. عندي لو بيلون، لو كونت دو برودوي اي شارج، حاول تسجل في ورقه الله يرضي عليك. دونك لو بيلون، لو كونت دو برودوي اي شارج، ليطا دي سولد دو جيستيون اللي معروفه باختصارا لو اس جي. عندي موراها لو طابلو دو فينونسمون، وعندي ليطا دي انفورماسيون كومبليمونتير. الله يرضي عليك. سا مارش. نكملو ونسدو القوس ونكملو الشرح ديال الديفينيسيون دو سي بي سي. لو سي بي سي هو واحد ليطا دو سانتيز. اوكي، الدور ديالو شنو هو؟ قلت لكم هو كيحدد ليا لو ريزولتا نيت دو لونتربريز. سا مارش. qui permet de récapituler les comptes de charges et produits. Donc في هاد لي زيتا، في هاد ليطا سانتيز ديال سي بي سي شنو كيكون ليا؟ تيقول لي كاينين غير لي كونت ديال لي شارج اي لي برودوي. اما لي كونت ديال لاكتيف والباسيف اللي كنا شفناهم في البيلون هادوك عندهم علاقه بلا سيتوياسيون باتريمونيال ديال لونتربريز، ما عندناش علاقه بهم حاليا في الدرس ديال لو سي بي سي. لو سي بي سي فيه لا كلاس 6 والكلاس 7. لا كلاس 6 هي كونت دو شارج، لا كلاس 7 كونت دو برودوي. سير ليا لو بلون كونطابل ما تعكش، غير بشويه عليك وقلب وشوف غتلقاهم لا كلاس 6 هما لي شارج، وحاول تقرا لي شارج كاملين. ما كنقولكش حفظهم ولا عقل، غير شوفهم بعينيك. سا مارش. حيت ملي غنديرو اكسيرسيس كومبلي على لو سي بي سي غاد اوتوماتيكمون بز منك وبلا خاطر كتفتح لو بلون كونطابل باش تعرف اصلا فين غتكلاسي هادوك لي زوبيراسيون اللي عندك، واش في لي شارج ولا في لي برودوي. واصلا لي شارج كينقسموا لثلاثه ديال الانواع ديال لي شارج، ولي برودوي اون ميم طون تينقسموا لثلاثه الانواع ديال لي برودوي. وكل شارج وكل نوع ديال لو شارج ولا برودوي فيه دي زوبيراسيون. داكشي باش نقول لك اوبليجي عليك ولد الناس يكون عندك ان بلون كونطابل وتفتحو، باش هو الطريقه الوحيده اللي عندك باش انك ممكن دير واحد لو ريزولتا نيت دو ليكسيرسيس اترافير هاد لو سي بي سي اللي غنشرحوه اليوم. غندير معكم اكسيرسيس كومبلي ان شاء الله باذن الله فيه جميع الانواع ديال لي شارج وجميع انواع ديال لي برودوي، باش نهار الامتحان ضروري هادشي ما يكون عندك وغتكون ترينيتي معايا وما يكون خير ان شاء الله باذن الله. دونك شنو قلنا؟ لو سي بي سي الدور ديالو كيحدد ليا لو ريزولتا نيت دو لونتربريز. سالينا من الديفينيسيون ديالها. عطيني ديفينيسيون واحده اخرى. تيقول لي الديفينيسيون ديال لي شارج. اول حاجه قال لي كاينين لا كلاسيس، واخا راه حنا قلناها ديجا. لي شارج سون دي سون فيرسي او افيرسي بار لونتربريز، يعني فلوس كتخسرهم لونتربريز من الجيب ديالها. تنقصد لكم الجيب ديالها يعني سوا لا بونك ou bien la caisse. Donc فلوس كتخسرهم l'entreprise مقابل en contrepartie des biens et des services qu'elle obtient des tiers. Par exemple, l'entreprise دارت واحد l'achat de marchandises. Ce qu'il fait هاد l'achat de marchandises عبارة واحد الثقل، واحد العبء على l'entreprise انها خسرات فيها فلوس حتى تمكنات en contrepartie حتى تمكنات انها تشري دي مارشانديز اترافير، يعني اوبتيان دي تييرس من طرف لو فورنيسور اللي هو الطرف الثالث، هو الطرف الاخر. سا مارش.
تيقول لي واحد المعلومه واحده اخرى. une charge est une somme d'approvisionnement car elle entraîne une diminution de l'actif de l'entreprise. Ça marche. donc la charge هي واحد الافتقار، واحد النقصان، une diminution ديال لاكتيف دو لونتربريز. يعني نعطيك كمثال بسيط. انت باغ اكزومبل عندك واحد لونتربريز، عندك واحد لي شارج اللي هما بزاف، اجا دو مارشانديز، غتخلص اللوايي، غتخلص الموطو. دونك كل ما كثروا عندك لي شارج خلص المصاريف ديالك، والا تيكون عندك واحد النقصان في لا سيتوياسيون ديال لاكتيف ديال لونتربريز ديالك. حاجه عاديه، كل ما بقيتي كتخلص وانت ما كتدخل والو، راك عارف كيف ما كنقولوا واحد المثال، يعني الا كتخسر فلوس كثر ما كتصور، دونك سكيل في عندك واحد ديمينيسيون. سا مارش. il présente généralement des soldes débiteurs كيف ما شرحت لكم قبيله. دابا نشوفوا لي برودوي. الديفينيسيون ديال البرودوي تيقول لي اول معلومه كاين في لي كلاسيت، يعني كلاسيت هو علاقه بلي برودوي. لي برودوي سون دي سون ريسي. لاحظتي معايا في الاول سو سون دي سون فيرسي، يعني كنجبدوهم من لو كونط عندنا سوا لا بنك سوا لا كيس، وكنصيفطوهم وكنعطيوهم لواحد لو فورنيسور باش كنشريو واحد المارشانديز. بار كونتر لي برودوي حنا اللي كناخدو دوك الفلوس مقابل حنا اللي بعنا ديك لي برودوي فيني. سا مارش. او بيان بعنا ديك لي مارشانديز. هذه هي الديفينيسيون ديال لي برودوي. في هذه الحاله لو برودوي est une source d'enrichissement car elle entraîne une augmentation de l'actif de l'entreprise. في هذه الحاله هذه تيقول لي بان البرودوي هو واحد لا سورس ديال انني لوغمونطاسيون ديال الفلوس، يعني كل ما صورت اكثر من اللي كنت كنخسر، والا تيكون عندي واحد الفائض ديال الفلوس عندي. Ça marche. Une augmentation de l'actif de l'entreprise. Donc, في هذه الحالة, il présente généralement des soldes débiteurs. Par exemple, درت حنا كنتكلموا على واحد لوبيراسيون كاينه في البرودوي اللي هي فونت دو مارشانديز. حنا عارفين شفنا في لو كرون ليفر ملي تنديروا لو كونت شيماتيك ديال واحد لو برودوي، باغ اكزومبل فونت دو مارشانديز، ان كونت شيماتيك ديال فونت مارشانديز. دونك داك لو مونطون ديال فونت دو مارشانديز فين تيكون في هذا لو كونت شيماتيك؟ تيكون في الجهه ديال كريدي. هادشي باش سميناه ان سول كريديتور. غنديرو اكسرسيس دابا مور هاد الشرح البسيط، واحد الاكسرسيس غيكون سهل باش نفهموا شنو هو ان سول ديبيتور بالنسبه للشارج، وعلاش يكون واحد ديمينيسيون ديال لاكتيف. يعني بحال غندخلوا للبراتيك شويه وغادي نشوفوا علاش ان سول كريديتور اللي تيكون عندي في البرودوي، وعلاش يكون اون اوغمونطاسيون ديال لاكتيف دو لونتربريز. باش نفهموا اكثر واكثر ملي نديروا هذا الاكسرسيس بسيط غتولي كتعود معايا وتفرق ما بين لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي شارج ولي في برودوي، و اون ميم طون لي زوبيراسيون اللي تيكونوا اللي متعلقين بلا سيتوياسيون باتريمونيال اللي تنقصد بها لو بيل. Ça marche. Donc, nous allons voir ok, des exemples. Les opérations effectuées par l'entreprise ou X durant le mois de juin les suivants. Et le mois de juin, l'entreprise dert مجموعة des opérations. Donc, le 2-6 paiement. Donc, حاول تركز معايا. أول حاجة قرا لي السؤال بدا أول حاجة تقول لك enregistrer ces opérations dans les comptes schématiques correspondants. علاش درنا هاد لي كونت شيماتيك؟ علاش كان لو كرون ليفر غير كمثال، علاش كان لو كونت شيماتيك اللي هو لو كونتي ديال كل اوبيراسيون باش نعرف فين غادي نكتب لي مونطون، واش دي برودوي هاد لوبيراسيون ولا دي شارج، باش نتعود على راسي ونعرف لي زوبيراسيون لي كونت اللي كيتحطوا لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي شارج ولي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي برودوي. هذا غير مثال بسيط، موراها غنديروا اكسرسيس كومبلي ديال باش غنصايبوا لو سي بي سي كيف ما تيكون في الامتحان. سا مارش. دابا غير عود راسك معايا في هاد ليكسرسيس سامبل وبسيط. لو 2-6 عندي بايمون اون اسبيس. حاول تقرا الجمله وعرفها واش شارج ولا برودوي بالنسبه لونتربريز. لو 2-6 عندي واحد البايمون اون اسبيس.
Donc les timbres postaux 400 dirhams et les timbres fiscaux 650 dirhams. Donc هاد الشركه خلصات عن طريق لا كيس ديالها المصاريف لي timbres postaux 400 درهم ولي timbres fiscaux 650 درهم. اوتوماتيكمون هي واحد الشارج على لونتربريز. اوكي achat de marchandises في مثلا achat de marchandises qu'il fait واحد لا شارج. لونتربريز شرات المارشانديز وخسرات فلوس او كونطون باغ شيك بونكير 4600 درهم. حنا ما كيهمناش حاليا ديك لا بونك ولا اسبيس لانها متعلقه بلو بيلون، كنحتاجو هاد لي كونط في لو بيلون. اما اللي مهم عندنا حاليا دابا باش تصايب لو سي بي سي هو انك تعود تسجل غير هاد لي زوبيراسيون فقط اللي عندهم علاقه بلي شارج ولي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه بلي برودوي. دونك لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه بلي شارج هما لي timbres postaux les timbres postaux et les timbres fiscaux. Ça marche. عندي l'achat de marchandises كاينه في الشارج 61/11. paiement des intérêts annuels donc خلصت واحد لي زانتيري annuels خديت واحد لو كريدي تنخلص دي زانتيري عليه annuel باغ شيك بونكير 320 درهم. ça marche donc وهي واحد لا شارج عليا. درت واحد الفونت دو مارشانديز في منسنا فونت دو مارشانديز سكيل في عندي واحد لو برودوي. ça marche donc 14 000 dirhams, dont 5 000 dirhams en espèces, le reste par chèque bancaire. Règlement des frais de transport, خلص des frais de transport, donc عندي واحد charge. Achat de fourniture de bureau, donc عندي واحد charge. Paiement en espèces des frais d'électricité, donc عندي واحد charge. Et de téléphone. Encaissement par virement bancaire, donc في هاد الحالة عندي un produit. في ما نسمع الاحتمال كنديرو entraînement على لي phrases اللي ممكن يجيكم في واحد l'exercice. Ça marche باش ما تدورش ما تسولش صاحبك واش لونكيسمون غدار في البرودوي ولا في لي شارج. دونك فيما نسمع انكيسمون باغ فيرمون بونكير دونك واحد لو برودوي انا اللي دازو ليا هذوك الفلوس ديال لي زانتيري، انا اللي كنت مسلف شي ناس وعطاوني لي زانتيري ديال انا اللي سلفتهم. ça marche يعني بحال فوائد ديال داك الفلوس اللي كنت سلفتهم ليهم انايا. ça marche. هادشي اللي كدير لا بنك مثلا مع لي زونتربريز ولا مع الناس اللي خدامين. ريغلومون دو لويي دان لوكال بار شيك بونكير سكيل في عندي واحد شارج. ريغلومون دي بيرسونيل خلصت الناس اللي خدامين عندي بار شيك بونكير. دونك هنا حاليا عندي جوج ديال لي زوبيراسيون اللي فون لي برودوي اللي هما متعلقين بالفون دو مارشانديز و لونكيسمون بار فيرمون بونكير. ابار سا كلشي عندي دي شارج. ça marche. حاولت فهمت شنو هما لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي شارج و لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي برودوي. ترافاي افير ساشون كو دونك مور ساشون كو كاينه واحد المعلومه تيقول لي لي سول ديبيتور دو كونت كاس عقل معايا دو كونت كاس واخا هما عندهم علاقه بلا سيتوياسيون دو لو بيلون ولكن بما انني غندير لو كونت شيماتيك ديال ليكسيرسيس كامل دونك ما فيها باس غندير لو كونت شيماتيك ديال كاس لو كونت شيماتيك ديال لا بونك. هاد ليكسيرسيس تيقول لنا بحال هكا دونك تيقول لي sachant que les soldes débiteurs du compte caisse et du compte banque ça marche sont respectivement ce qui fait 12000 درهم عندها كتكون متعلقه بلو كونت كاس يعني كاينه في الكاس و 18500 متعلقه بلا بنك. هادشي باش يقول لك ريسبكتيفمون هاد الترتيب هذا يعني الكاس كتبناه هي الاول كيف المونطون الاول عنده علاقه بالكاس لا بنك عندها علاقه ب 18500. علاش يقول لي ان سول ديبيتور وتعلم معايا دابا هاد لو سيستيم هذا فيما نسمع هاد المعلومه ما نتخلعش ما نتهترش منها. تيقول لي تيقصد لي بانني في المرحله ملي غندير لو كونت شيماتيك ديال الكاس سكيل فيها 12000 درهم هي ان سولد انيسيال اللي غنبدا به داك لو كونت شيماتيك ديال الكاس كيف ما شفنا فاش في لو غران ليفر. الله يرضي عليك. بالنسبه اوتوماتيكمون حتى لو كونت شيماتيك ديال لا بنك 18500 ان سولد ديبيتور ديالها سكيل في ان سولد انيسيال فيما نسمع ان سولد ديبيتور هو واحد لو سولد انيسيال واحد ديال واحد لو كونت غادي نبداو به داك لو كونت. ça marche. السؤال enregistrer ces opérations dans les comptes schématiques correspondants. عندكم لي فراز هنا دونك اي كونت هنا ديت ليا لي كونت شيماتيك. ça marche. دونك هذا اكسرسيس بسيط
يعني في هذه الحاله غديري لي كونت شيماتيك ديال لي زوبيراسيون اللي كاينين في لي شارج كاملين، ولي كونت شيماتيك ديال لي زوبيراسيون كل كونت بوحديه ديال لي برودوي، اون ميم طون نزيدو معاهم الكونت كاس والكونت بونك واخا هو كيتعلق بلو بيلون. سا مارش واخا سيدي. دونك نبداو على بركه الله. حاول دير بوز وخدم على راسك وما يكون الخير باش تتعلم. سا مارش واخا سيدي. نديرو الكوريكسيون، نبداو بديك الكاس ولا بونك اللي قالوا لنا في الاول باش نحيدو المشكل ديال داك لو بيلون، نحيدو المشكل ديال لي كونت دو بيلون. دونك عندي لوبيراسيون ديال الكاس كيف ما قلت لكم، قال لك ان سول ديبيتور ديال 12000 درهم اللي شفنا في لانفورماسيون كومبليمونتير. فين هي 12000 درهم واخا بدينا بها. لاحظ معايا كل اوبيراسيون وانا عاطيك هنا كل مونطون عاطيك النيميرو ديال لا دات ديال لوبيراسيون باش تسهل عليك المأموريه. داكشي باش قلت لك خدم باش ملي تجيك الكوريكسيون تكون فهمتي وبقيتي عاقل على هاد لي زوبيراسيون. دونك السولد انيسيال هو 12000 درهم. عندي في الجهه كل كونت شيماتيك ديال باغ اكزومبل ديال هاد الكاس هذا عندي الجهه كريدي والجهه ديال الديبي. دونك بالنسبه للوبيراسيون 2 6 عندي 1050 درهم. نمشيو للوبيراسيون 2 6 paiement en espèces كيف تنقولوا لو كونت شيماتيك هنا في هذه الحاله ديال لاكاس. تقول لي لي تامبر بوستو، يعني خرجت فلوس باش خلصت دوك لي تامبورسون لي تامبر بوستو. وبشحال خرجت ديال الفلوس؟ خرجت 400 درهم. مفاهمين ولا مفاهمينش؟ وعاوتاني خرجت 650 درهم. اوتوماتيكمون هاد لي مونطون تيكونوا في الجهه ديال الكريدي. نمشيو للجهه ديال الكريدي. دونك المجموع ديال هاد لي مونطون هادو 400 درهم زائد 650 درهم هي 1050 درهم. هادشي باش كتبنا في الجهه ديال الكريس الكريدي ديالو هو 1050 درهم. هادشي كنا شفنا في الدرس اللي فات ديال لو كرون ليفر ياك. موراه عندي 450 درهم كاينه في الكريدي ديال الكاس اللي هي 13/6. نشوفوا لوبيراسيون 13/6 فينك ريغلومون دي فري دو ترونسبور دي مارشانديز اون اسبيس 460 درهم. دونك خلصنا دي فري دو ترونسبور دو مارشانديز ياك à travers laquelle عندي l'opération 26 620 درهم. l'opération 26 غادي نلقى 620 درهم المجموع ديال التليفون الكتريسيتي. paiement en espèces les frais d'électricité 370 زائد 250. دونك ça marche. دونك خلصنا هادشي باش حطيناهم في كريدي المجموع ديالهم. واخا في الديبي عندي فقط ان مونطون واحد اللي درنا في الديبي اللي هو 5000 درهم متعلق بلوبيراسيون 8/6. دونك 8/6 دونك عندي ان فوند 8/6 ان فوند دو مارشانديز بعناها ب 14000 درهم. شدينا 5000 درهم من دوك 14000 درهم حطيناها في لاكاس والباقيه حطيناها في البنكه. فاهمين؟ دونك 5000 تزاد عندنا في الديبي ديال كونت كاس. هاهي سا مارش. باش نعرفوا السولد في الاخر واش كريديتور ولا ديبيتور شنو كندير الكريدي موا الديبي. بالنسبه للكونت ديال لا بنك شنو عندي هنايا؟ دونك كونت ديال لا بنك السولد انيسيال كيف ما عندنا في لانفورماسيون كومبليمونتير اللي هي 18000 درهم و500. دونك 18000 درهم و500 كنبداو بها كيف ما شفنا في الكونت كاس باش ما نطولش عليكم باش ما يتقلقوش من دوك الناس اللي كيشوفوني كنتعطوا الفيديو. دونك بلا ما نكمل هذا كيف ما درنا بالنسبه للكونت ديال الكاس اوتوماتيكمون نفس القضيه غنديروها في لابونك. سا مارش. غير خذ وقتك ورجع ليكسيرسيس وغتلقى الكوريكسيون على هذا الشكل هذا. سا مارش. هنا في هذه الحاله غادي نبداو ندخلوا في لي كونت ديال لي شارج. لاحظ معايا لي كونت ديال لي شارج تيقول لي في كلاس 6. لا كلاس 6 كنعرفوها كتبدا بلا كلاس رقم 6. سا مارش. دونك عندي هنا دير لكم لو سو كونت و لي كونت حيت حنا كنتكلموا على ان كونت شيماتيك في لو كرون ليفر. ملي نوصلوا للمرحله ديال لو سي بي سي غنولي نتكلموا غير بلي بوست اللي انطلاقا من لي ريبريك ديالهم. هادشي كاع عندكم في لو بلان كونطابل. Ça marche. Donc, frais postaux, l'opération 2/6. Je vous l'opération 2/6. Paiement en espèces, mais qui est espèces. Les timbres postaux, 400 درهم. Et les timbres fiscaux, 650 درهم. Donc, timbres postaux, 400 درهم. Ça marche. Et timbres fiscaux. Il y a 3 enregistrements timbres, 650 درهم. Ça marche. بما أن واحد لو كونت شيماتيك ديال واحد شارج وحنا عندنا واحد لا شارج كنقولوا ملي شفنا في لابارتي تيوريك كنحطوها في
ديبي ديال لو كونت دو شارج اللي هو في هذه الحاله فري دو بوستو او بيان دروا دونجسترمون اي تامبر. حنا ديجا خلصنا، عندي واحد عيب، عندي واحد شارج عليا، عندي واحد التكلفه عليا خصني نخلصها، دونك اوتوماتيكمون كنكتب كنحطو في الجهه ديال الديبي. هادشي باش قلنا في لابارتي تيوريك كيخرج ليا ان سول ديبيتور الا عندي اون شارج. لاحظتي معايا سو سون هادو كاملين دي شارج باش ما نقراش معاكم هاد لوبيراسيون كاملين، دونك باش ما نضيعش الوقت وما يكونش الفيديو طويل، حيت عندي اكسرسيس غيكون مزيان ومفيد على لو سي بي سي هو اللي كيهمنا. دونك هادشي غير تمهيد سا مارش. دونك هادو كاملين دي كونت شيماتيك متعلقين بلي شارج اللي دارتهم لونتربريز من غير هاد vente de marchandises. لاحظتي معايا vente de marchandises donc c'est un produit. لاحظ معايا في الجهه ديال لو كونت شيماتيك ديال اي اوبيراسيون متعلقه بلي شارج تنكتبوها في المونطون ديالها كيكون في الديبي. هادشي باش كيكون لو سولد ديبيتور، العكس ديال لي برودوي اللي كتشي كاع اللي شفناه في لابارتي تيوريك باش كنا كنديرو ديفينيسيون ديال لي شارج لو برودوي ياك. بالنسبه لاي اوبيراسيون متعلقه بلي برودوي في الحاله ديال الكونت شيماتيك ديالها تيجي نحطو داك لو مونطون في الكريدي. هادشي باش يكون ان سولد كريديتور. الله يرضي عليك. دونك اوتوماتيكمون عندي هنا اشا ديال شارج وعندي فري دو تيليفون، عندي واحد شارج عليا، عندي اللوكاسيون كنخلص الكرا ديال داك المحل عندي واحد شارج، وعندي الريمونيراسيون شارج. اوتوماتيكمون عندي انتيري، لي زانتيري اللي عندي في ديك لوبيراسيون ديال لونكيسمون اللي كنا شفنا قبيله. ها هي لونكيسمون، انكيسمون بار فيرمون بونكير دي زانتيري. هادشي باش حطيناها. دونك عندي انتيري هنايا، دونك عندي 23 6 هي لوبيراسيون. المونطون غادي يكون فين؟ غيكون في الجهه ديال الكريدي. فين ما نشوف البرودوي يكون اوتوماتيكمون المونطون تحطوه في الجهه ديال الكريدي، اوتوماتيكمون يخرج لي ان سول كريديتور. سا مارش. لنفرض هادي هي لنفرض العام كامل، يعني هاد لي كونت شيماتيك كيديرو من العام لعام. دونك لنفرض العام كامل هاد لونتربريز باغ اكزومبل خلصات الكرا غير 2500 درهم العام كامل. هي نورمالمون كتخلص بزاف ديال لي مونطون ديال الكرا ولا بزاف ديال لي فري دو تيليفون. مره كيجيها 250، مره كيجيها 200 درهم، مره يجيها 100 درهم، مره يجي 400 درهم. حنايا كمثال بسيط باش كنشرحوا كيفاش كنحطوا هاد لي مونطون سوا في الديبي بالنسبه لي شارج، سوا في الكريدي بالنسبه لو برودوي. سا مارش. دونك خدينا فكره بسيطه على لي شارج و لي برودوي انطلاقا من ديفينيسيون ديال تيوريك وشفنا البراتيك ديالهم. دابا عطيني المعقول. دابا من الصباح حنا كنهضروا على لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي شارج و لي زوبيراسيون اللي تيكونوا في لي برودوي، وفهمنا شنو هو لو برودوي وفهمنا شنو هما لي شارج. ولكن واش هاد لي شارج عندهم انواع، عندهم دي كلاسيفيكاسيون ديالهم، عندهم دي كاركتيرستيك ديالهم، وهاد لي برودوي حتى هما كيتفرعوا الانواع حتى هما سي عندهم دي كاركتيرستيك ديالهم. دونك حاول تركز معايا الله يرحم الوالدين، لان دابا هاد المعلومات هما غيكونوا مفتاح ديال لو سي بي سي كيفاش غادي نلقاو لي ريزولطا. اول حاجه خصنا نعرفوا نبداو بلي شارج، نفهموا شنو هما الانواع اللي كاينين في لي شارج. اول حاجه عندي لي شارج اللي تيكونوا اعتياديين، يعني لونتربريز موالفه انها دوك المصاريف اللي عندها موالفه، دوك دوك العبء، دوك التكلفه، دوك لي شارج اللي عندها موالفه انها تخسرهم كل عام كل مره، عاديه عندها. بالنسبه لونتربريز كوميرسيال يعني في النشاط الاعتيادي ديالها لو سيكل ديكسبلواتاسيون ديالها مولفه انها دير دي زاشا دو مارشانديز، مولفه انها تشري دي مارشانديز. باغ اكزومبل هاد لوبيراسيون ديال اشا دو مارشانديز، يعني ضروري انها ما دير واحد لاشا دو مارشانديز. سكيل في هاد لاشا دو مارشانديز داخله في واحد لو سيستيم، واحد لو سيكل ديكسبلواتاسيون ديالها، النشاط الاعتيادي ديال كل شركه كوميرسيال. او بيان الا كانت ان شركه، الا كانت واحد لونتربريز اندستريال اللي هي صناعيه، دونك النشاط الاعتيادي ديالها كدير واحد لاشا ديال الماتيير بروميير باش كدير ليها ترانسفورماسيون، كدير تحويل، اعاده صنع كيف ما تنقولوا ديك التكنيك، اعاده صنع ديك لي ماتيير بروميير، المواد الاوليه، باش في الاخر كتحولها من واحد لو برودوي فيلي عاد تبيعو في السوق، تبيعو في السوق.
دونك هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون هو النشاط الاعتيادي ديال التحملات، التكلفه، الخسائر اللي كتخسرها الشركه باش كتوصل لداك لو بوت ديالها، باش حتى كتشري ديك المارشانديز. دونك خصها تخسر فلوس، سا مارش عادي، نشاط اعتيادي عندها، هو هذا لو سيكل ديكسبلوطاسيون. هنا عندي اول معلومه شارج ديكسبلوطاسيون، سا مارش. حنا خليوني غير في الجهه دابا ديال لي شارج، باقي ما وصلناش لي برودوي. نفس الشرح ديال لي شارج راه هو نفسه ديال لي برودوي، سا مارش. عندي او ثاني حاجه، عندي واحد لي شارج اللي تيكونوا فينونسيير. دونك عندي المعلومه الاولى، لي شارج كينقسموا لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي هو النشاط الاعتيادي، لو سيكل ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز، سا مارش بالنسبه لي شارج. وعندي واحد لو سيكل ديال فينونسمون اللي هو لي شارج فينونسيير. باغ اكزومبل عندي واحد لا شارج ديال لانتيري، باغ اكزومبل مثلا خديت واحد لومبرانت من واحد البنكه، يعني خديت واحد القرض، خديت واحد الكريدي من البنكه، اوتوماتيكمون بما انني خديت واحد لو كريدي والا غادي نرد ليها ديك لا سوم ديال الكريدي بلس زائد دوك الفوائد، دوك لي زانتيري. هادوك لي زانتيري تيدخلوا في الخانه ديال شارج فينونسيير، فاهمين؟ لكل ما هو عنده علاقه بالجانب المادي ديال لي شارج فينونسيير ديال الشركه. هنا النشاط الاعتيادي اللي ضروري ما ان الشركه خاصها ديرو باش كتستمر في النشاط التجاري ديالها. وهنا اللي عنده علاقه بالجانب المادي، فاهمين؟ اللي عنده اي حاجه فينونسيير، بري دو شونج، اوتر شارج فينونسيير، دوتاسيون فينونسيير. دونك هاد لي زوبيراسيون اللي حاط لكم دابا حاليا هما اللي غتلقاوهم في البلان كونطابل، وغالبا كتلقاوهم في شي اكزرسيس كيتحطوا لكم، سا مارش. دونك هاد بالنسبه لي شارج. سمحوا لي ننتقلوا لي برودوي، عاد نوصلوا هاد لي زيليمون كورون شنو تيعنيو لنا، شنو تيقصدوا لنا بهم. لي برودوي كيف ما شرحت لكم لي شارج، العكس ديال لي شارج. لي برودوي باغ اكزومبل فون دو مارشانديز، دونك عندي واحد المدخول، شي حاجه تزادت عندي، ان فون دو مارشانديز سكيل فير راني ربحت فيها واحد الفلوس، دونك عندي واحد لو بلو فالي تزاد عندي في الشركه. دونك بما انه ان برودوي ولكن تيكون عندي في واحد النشاط اللي هو اصلا هو اعتيادي. علاش اصلا شرات، اصلا دارت في لي شارج، دونك ديك لونتربريز عندها اصلا علاش دارت ديك لاشا دو مارشانديز وحطيناها في الخانه ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون باش تعاود فيها البيع اللي هي فون دو مارشانديز اللي كان ديجا شراتها في لي شارج ديكسبلوطاسيون، سا مارش، باش تحقق ديك لا مارش بينيفيسيير ديالها، باش تحقق ديك الربح ديالها. اوكي، دونك فون دو مارشانديز كاين في الخانه ديال لو سيكل ديكسبلوطاسيون، النشاط الاعتيادي ديال جميع المداخيل ديال الشركه تيكونوا عادي عندها، سا مارش. لي برودوي فينونسيير هما باغ اكزومبل ديك لي برودوي دو تيتر دو بارتيسيباسيون. باغ اكزومبل الشركه يعني واحد لونتربريز شرات واحد لي زاكسيون، علاش من واحد لونتربريز وواحده اخرى. سكيل في هذيك بما انها شرات واحد لي زاكسيون، يعني بحال نقولوا حطات فلوسها، ياك واحد لونتربريز. مثلا دابا انا عندي واحد لونتربريز اللي نفرض وشريت واحد دي تيتر بارتيسيباسيون من واحد البنكه، يعني مقابل غادي نربح دي زانتيري، يعني انا اللي غادي نربح هاد المره دي زانتيري فينونسيير. سو سون دي برودوي، واحد المدخول فينونسيير غيتزاد عندي انايا. بحال نقولوا بالدارجه ديالنا كان بلوكي الفلوس ديالي في واحد لابونك، اللي هو المعنى ديالو بالنسبه لا كونطابيليتي هو عندي كنشري واحد السندات، واحد دي زوبليكاسيون، وكنشري واحد دي زاكسيون من واحد البنكه بوندون واحد العام ولا واحد 2 زون، الا كانت تي بي. المهم هذا واحد الدرس بوحدو ديال تي بي و تي في بي. دونك الا كنت غادي نشري وغادي ناخذ واحد التيتر بارتيسيباسيون من واحد البنكه، بحال تنخبي فلوسي عندها مقابل ملي دوز ديك العامين اللي متفق معاهم في الكونطرا غادي يردوا لي الفلوس اللي مبلوكي عندهم انايا، زائد الفوائد اللي غادي نربحهم منها. هادشي باش كندخلو كتسمى مثلا لي برودوي دي تيتر ديال دو بارتيسيباسيون اللي هما دوك السندات على شكل دي زاكسيون، صافا.
وبما ان هاد لي شارج دابا اللي حنا هضرنا ولي برودوي اللي حنا هضرنا تيكونوا داخلين في الخانه ديال au niveau d'exploitation ou bien au niveau financier اللي هما شي حاجه اللي عاديه عند الشركه اوبليجي خاصها ديرها باش انها تستمر في الربح المادي ديالها سامارش. دونك هادشي كيدخل في الخانه، يعني بجوجهم كيدخلوا في الخانه ديال لي زيليمون كورون سامارش. هادشي باش غادي نلقاو في الاخر واحد الريزولتا كورون. دونك ما نسبقوش الاحداث، هذا غير بارتي تيوريك ديال الانواع ديال لي شارج والانواع ديال لي برودوي. دابا عندي واحد المعلومه اللي مهمه اللي ممكن طيح لنا في شي اكسرسيس، تيقول لي واحد لو كونت ديال اشا ريفوندي دو مارشانديز. هذا سي ان بوست اول حاجه. دونك فين ما نسمع اشا ريفوندي دو مارشانديز يعني شنو تيقصد ليا؟ تيقصد ليا هو ديك النسبه ديال المبيعات اللي بعتهم انا من واحد المارشانديز. مثلا بسيط، نعطيكم واحد المثال بسيط. دونك نشرحوا هذه المعلومه اللي مهمه بزاف واللي كتحط عندنا في السي بي سي والاغلبيه ديال الطلبه كيدوخوا فيها. دونك عندي واحد لو بوست ديال اشا ريفوندي دو مارشانديز هو اللي تيكون غالبا في السي بي سي، ما كتكونش عندي اشا دو مارشانديز. اشا دو مارشانديز عباره على واحد لو كونت تيكون عندي في لي شارج ياك، ولكن ملي كنجي للوقيته ديال البوست احنا غنديرو اكسرسيس كومبلي اللي غتشوفوا هاد لوبيراسيون هادي. دونك باش نلقى هاد لو بوست ديال اشا ريفوندي دو مارشانديز درت لكم واحد ليكسرسيس بسيط باش نفهموه. اول حاجه كيعطيكم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيعطيكم المونطون ديال لي زاشا دو مارشانديز ياك. الا عطاوني لي فارياسيون دو ستوك تبارك الله راه سهلوا لي المأموريه، ما عطاوهاش ليا كنلقاها كيعطيوني دي زانفورماسيون بلاصه هاد لي فارياسيون دو ستوك. كيعطيوني لي ستوك انيسيال ديال المارشانديز و بيان ستوك في وكيعطيوني عاوتاني لو ستوك فينال ديالها. وإلا عطاوني لي غابي غوميز ريسور نعرفو كيفاش غادي نديرو هاد القضيه هادي. دونك نديرو واحد ليكسيرسيس بسيط على هاد لوبيراسيون ديال البوست اشا ريفوندي دو مارشانديز كيفاش تلقاوها. اول حاجه شنو المعنى ديال اشا ريفوندي دو مارشانديز؟ هو تيقول لك بخلاصه القول يعني بشحال ديال لي مارشانديز اللي انت بعتيهم بوندون هاد لاني كامله. مثلا بخلاصه القول اشا ريفوندي دو مارشانديز هو ان الشركه بشحال باعت بوندون ديك لاني كامله، بشحال ديال المارشانديز اللي كانت باعتها سامارش، ماشي بشحال كان عندها ولا بشحال بقى ليها في لو ستوك، بشحال باعت ديال المارشانديز بوندون ديك لاني كامله. كيفاش احنا نديرو هذا المثال بسيط؟ لنفرض مثلا تيقول لي حسب لي لاشا ريفوندي دو مارشانديز. اول معلومه تيعطيني في داك لو طابلو ديال لي زانفورماسيون كومبليمونتير تيعطيني لو مونطون ديال لاشا دو مارشانديز. دونك ديجا عندي انا لو ستوك انيسيال عندي في المكازا. انا عندي واحد الشركه كنبيع وكنشري، يعني واحد الشركه كوميرسيال كتشري سلعه وكتعاود فيها البيع. دونك عندي ديجا واحد المكازا واحد لو ستوك عندي في الشركه. داك لو ستوك ديجا كان بقى ليا عندي واحد ستوك ديال المارشانديز بقى عندي في المكازا، عندي القيمه ديالو 20,000 درهم. قالوا لي بان عندك لو ستوك فينال غادي يكون عندك فيه 30,000 درهم. اوكي دونك ديجا انا شريت بوندون لاني 20,000 درهم ديال السلعه سامارش. ديجا كانت عندي 20,000 درهم في لو ستوك انيسيال، زدت عليها شريت واحد المارشانديز القيمه ديالها اللي هي 20,000 درهم. دونك المجموع دابا اللي عندي في ستوك انا هو 40,000 درهم ديال السلعه. واخا سيدي دونك لا فورمول كتقول لي باش نحسب اشا ريفوندي دو مارشانديز شنو كندير؟ كنشد لو مونطون ديال لاشا دو مارشانديز اللي هو 20,000 درهم كنقص منه ولا كنزيد. شنو كندير؟ شنو كنقص ولا كنزيد؟ كنزيد اما كنقص ولا كنزيد لا فارياسيون دو ستوك. شنو هي لا فارياسيون دو ستوك؟ هو الفرق ما بين هذاك لو ستوك فينال اللي قالوا لي عندي 30,000 درهم ناقص لو ستوك انيسيال اللي كان ديجا عندي انا في المكازا سامارش. دونك ديجا عطاوني المعلومه ديال 30,000 درهم،
غادي نشد لو ستوك فينال ناقص 20000 غتخرج لي واحد لو مونطون ديال لا فارياسيون دو ستوك اللي هو 10000. الا ديجا عطاوكم هاد لانفورماسيون ديال لا فارياسيون دو ستوك نيشان راهم هناكم، ما عطاوكمش ما تخلعوش، عطاوكم دي زانفورماسيون كومبليمونتير غادي يقول لك خاصك تقلب انت ديجا على لا فارياسيون دو ستوك، واخا ما يقولهاش لك انت خاصك تقلب على لا فارياسيون دو ستوك باش تكمل ديك لا فورمول. اوكي في هذه الحاله خرج عندي ان مونطون بوزيتيف اللي هو موجب. دونك اش كندير؟ كنشد 20000 درهم غادي نقص ناقص مع عدد موجب كيعطيني الموا. لو كان عندي الفارياسيون دو ستوك سالبه دونك ناقص مع الناقص غتكون عندي هنا زائد، في هذه الحاله عندي الموا. دونك 20000 ناقص 10000 غتبقى عندي 10000. فاهمين؟ 20000 درهم هنا حيدتي منها 10000 غتبقى عندك 10000. لا فورمول كتقول لك غتزيد تنقص عاوتاني لي 3 زير اللي هما غابي غوميز غيسون. هاد الدرس كاين هو عباره على واحد التخفيض سا مارش سو سون دي غوميز دي غوميز غابي غيسون. الدرس هذا غتلقاوه في الموديل راه كنت ديجا شرحته وحطيته في لو سيت ديال www.amil-التعليم. غتلقاو هذا لو سيت هذا لو لين ديالو في اسفل الوصف ديال الفيديو، كليكي عليه دخل لو سيت تيليشارجي كاع لي موديل اللي درنا لحد الان دابا غراتويتمون باش تتبع شنو كندير. اوكي سيدي، دونك ملي كنشد لو مونطون كيعطيو ليا في حاله عطاوني هاد لو مونطون هنا دونك كنقص 3000 درهم ديال لي 3 زير غابي غوميز غيسون. غتلقاو هاد الموديل هادي ديال لي زوبيراسيون كورونت اوتوماتيكمون غتخرج ليا لا فورمول غتبقى عندي 7000 درهم. يعني هاد 7000 درهم هي لو مونطون ديال لو بوست غاش اشا ريفوندي دو مارشانديز، هو انني بعت 7000 كمثال بسيط 7000 درهم ديال السلعه اللي بعتها بوندون هاد لاني كامله. سا مارش. دونك نتمنى نكون جاوبت على الاسئله ديال الطلبه في هذه الحاله ديال هاد لو بوست اشا ريفوندي دو مارشانديز مع الاكسرسيس بسيط. دونك دابا سالينا من لي زيليمون كورون اللي هي غادي نلقاو خصنا ضروري نلقاو لي ريزولتا كورون ملي غنوصلوا للدرس وملي غنوصلوا ليكسرسيس ديال لو سي بي سي. دونك عندي les charges d'exploitation, les produits d'exploitation, les charges financières ou les produits financiers qui تدخلوا لي في الخانه ديال الريزولتا كورون. اوكي سيدي، نشوفوا شنو عندنا دابا. لي زيليمون نون كورون هما اللي تلقاو فيهم لي شارج ولي برودوي، وهما هادو اللي عندي دابا في هاد لا ليست كامله. انا حاولت ما امكن نجمعهم لكم في هاد لو طابلو هذا، ما غنحاولش نشرح كل بوست حاليا ولا كل روبريك باش ما نطولش في الفيديو بزاف، لان غندير اكسرسيس كومبلي دابا اللي غتشوفوا كاع هاد لي بوست هادو كاملين. واخا سيدي، نشوفوا دابا ديتيرميناسيون دي ريزولتا. بما ان شفنا الانواع ديال لي شارج وشفنا انواع ديال لي برودوي، بقى دابا نحددوا الانواع ديال لي ريزولتا اللي غادي نواجهونا وخصنا نلقاوهم وكيفاش غادي نلقاو دوك الانواع ديال لي ريزولتا في لو سي بي سي باش في الاخر نلقاو داك لي ريزولتا ابري امبو. سا مارش. وفي الاخر نلقاو لي ريزولتا النت دو ليكسيرسيس. اوكي سيدي، تيقول لي لو ريزولتا اي لا ديفيرونس انتر لو توتال لي برودوي اي لو توتال دي شارج. يعني المجموع ديال لي زوبيراسيون كاملين اللي عندي انا في لي برودوي غادي نقص منهم توتال ديال لي زوبيراسيون كاملين اللي في لي شارج. هذه هي لا فورمول ديال الريزولتا. مفاهمين؟ دونك ريزولتا كتساوي لنا توتال دي برودوي ناقص توتال دي شارج. واخا في حاله توتال ديال لي برودوي لقيتهم كبر من لي شارج، في هذه الحاله لونتربريز حققت واحد الربح، رياليز ان بينيفيس. في العكس في الحاله ديال لي برودوي يعني توتال ديال لي برودوي لقيتهم قل من توتال ديال لي شارج، في هذه الحاله لونتربريز رياليز اون بيرت، يعني عندها واحد الخساره. اوكي، لي فورمول اللي غادي نواجهوهم وغادي نلقاوهم في لو سي بي سي، لو طابلو ديال لي سي بي سي هو على هذا الشكل هذا. عندي اول ريزولتا خصني نلقى ريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي لا روبريك ديالها هي 81. انطلاقا منين كنجيبوها من توتال ديال كاع ديك لي زوبيراسيون اللي لقيتهم في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. سا مارش اللي كنت شرحت لكم قبيله. نقص منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني غادي نشد توتال ديال برودوي ديكسبلوطاسيون نقص منه
فقط طوطال ديال نقص منه الطوطال ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون غتعطيني ريزولتا ديكسبلوطاسيون باينه. ريزولتا ديكسبلوطاسيون شد منها برودوي ديكسبلوطاسيون نقص منه لي شارج ديكسبلوطاسيون يعطيوني الريزولتا ديكسبلوطاسيون. المرحله المقبله خصني نلقى الريزولتا فينونسيير. ريزولتا فينونسيير متكونه من توتال ديال لي برودوي فينونسيير نقص منهم لي شارج فينونسيير. هذه بارتي تيوريك. نديرو اكسرسيس باش تفهموا هادشي كامل. موراها ملي نلقاو الريزولتا فينونسيير و الريزولتا ديكسبلوطاسيون كيجي عندي داكشي اللي كنت شرحت لكم في لي زيليمون كورون هو الريزولتا كورون. ملي كتجينا هاد الريزولتا كورون اللي هي لا ريبريك 84 كنشدو التوتال ديال الريزولتا اللي خرج عندي هنا ديكسبلوطاسيون كنزيد عليه المونطون اللي خرج عندي في الريزولتا فينونسيير. سالينا ماشي شي حاجه. دونك هادشي غتسجلو نتا في ورقه عندك وملي يجي ليكسيرسيس هادشي غتطبق عليه فورمول غيجيك ساهل. موراها كنتقلو لمرحله ريزولتا نون كورون. كنشد البرودوي نون كورون ونقص منه لي شارج نون كورون. موراها كتجي الريزولتا افون امبو. كنشد الريزولتا كورون اللي كتخرج عندي هنايا في 84 كنزيد عليها الريزولتا نون كورون اللي كتخرج عندي هنا في لا ريبريك 85. ماشي شي حاجه بسيط هادشي هذا. موراها كتجي الريزولتا الاخرانيه اللي هي الريزولتا نت دو لونتربريز باش نعرفوها واش ربحات ولا خسرات. كيفاش كندير ليها؟ كنشد الريزولتا افون امبو ياك هي هذه اللي خرجت عندي هنا كنقص منها لامبو سور لي ريزولتا. هما كيعطيوكم لو مونطون ديال هاد لامبو هذا. ما عندك ناس تخاف ما كتحسبوش انت حيت دابا انت باقي يلاه في لا بروميير اني دونك كيعطيك هاد لو مونطون ديال لامبو. ملي توصل للدوزيام اني غتحسبو عن طريق الموديول ديال الفيسكاليتي سا مارش. دونك بما انهم كيسهلوا عليا المأموريه وكيعطيني في لي زانفورماسيون كومبليمونتير هاد لو مونطون هذا دونك هاد الريزولتا افون امبو كنقص من هذاك المونطون اللي كيعطيو ليا في لانفورماسيون كومبليمونتير. بهاد الطريقه انا درت سي بي سي. خليني من الشفاوي عطيني ليكسيرسيس. دونك اللي شرحت لكم دابا حاليا هو على سو فورم ديال هاد الطابلو هذا. لو سي بي سي تيكون على هاد الشكل ديال هاد الطابلو هذا. مفاهمين؟ اوكي سيدي. دونك عندي بلا ما نشرح لان باش ما نضيعوش الوقت بزاف حاولت ما امكن نجمع لكم هذا الدرس ديال لو سي بي سي فيديو واحد نظرا للطلبه راسلوني باش انا ندير لهم الدرس ديال سي بي سي على درس فيديو واحد واخا يكون طويل. اوكي دونك هادشي اللي شرحت لكم دابا حاليا هما المراحل اللي دابا كتشوفوها حاليا. دونك هاد لو طابلو هذا غتلقاوه في البي دي اف تيليشارجيو باش يسهل عليكم مأموريه وخدموا عليه ما يكون غير خير. دونك كندير برودوي ديكسبلوطاسيون charge d'exploitation, résultat d'exploitation, ce qu'il fait. Donc هنا في السي بي سي تنتعاملوا بلي روبريك وبلي بوست. هذا رقم 1 2 3 4 حتى رقم 13 غير باش نسهل عليكم المأموريه في الوقيته اللي كنحسبوا لي ريزولتا. مثلا ريزولتا ديكسبلوطاسيون كنشد رقم 1 اللي هو برودوي ديكسبلوطاسيون نقص منه شارج ديكسبلوطاسيون غير باش نسهل عليكم المأموريه. كذلك ريزولتا فينونسيير غنشد رقم 4 اللي هو برودوي فينونسي نقص منه لي شارج فينونسي اللي هو ريزولتا فينونسي. وكذلك غتتبعوا حتى الاخر راه كلشي شرحوا لكم حاليا سا مارش. ريزولتا نت دو ليكسيرسيس كنشد رقم 11 اللي هو ريزولتا افون امبو ياك كنقص منه لامبو لو مونطون ديال لامبو اللي كيعطيوه لكم نتوما ناقص 12 كتخرج لي الريزولتا نت دو ليكسيرسيس. او بيان كاينه طريقه واحده اخرى توتال ديال لي برودوي سكيل في ديك 1 زائد 4 ها انت توتال ديال برودوي ديكسبلوطاسيون زائد توتال برودوي ديال الفينونسي زائد توتال ديال لي برودوي نون كورون ياك نقص منه توتال دي شارج اللي هو شارج ديكسبلوطاسيون والخمسه شارج فينونسيير و9 بحال انا سهلت عليكم المأموريه شارج نون كورون و12 اللي هو امبو سور لو ريزولتا. فاهمين سا مارش. دونك نديرو اكسرسيس اللي غيكون على هذا الشكل هذا تكون شله دي زوبيراسيون وغالبا غيتحط
نحطوا لكم هنا تقريبا نقدر نقول لكم واحد 80% ديال لي زوبيراسيون اللي كاينين في البلان كونطابل جمعتو لكم في هذا ليكسيرسيس هذا، ومطلوب منكم انك دير لو سي بي سي وتحسب لي لو ريزولتا ديال هاد لونتربريز هادي. Donc, exemple, les charges et les produits de l'entreprise X pour l'exercice 2014 se présentent dans le tableau suivant. Waha, عندي مجموعة ديال les opérations ديال les charges وعندي مجموعة ديال les opérations ديال les produits ديال واحد l'entreprise X pendant l'année 2014. هنا في هذا لو طابلو هذا ما نحاولش نقراه كامل ونشرحو كامل لأنه غادي ناخدو بزاف ديال الوقت. دونك هنا راه غالبا وصلنا دابا علينا واحد 40 دقيقه ولا ما عرفت تقريبا بشحال. دونك كاينين باش نديرو هاد ليكسيرسيس غادي نفوتو الساعه ما نشرحوش بزاف. دونك هاد البي دي اف هذا غادي نخليه عندكم نتوما. انا غادي نقلب معكم دابا على لا كوريكسيون نشرحوها بشويه بشويه. تيليشارجي وخدم معايا. من الاحسن انك تدخل، ماشي كنشجعك انك تدخل لو سيت ولكن غير لمصلحتك باش تيليشارجي هاد ليكسيرسيس هذا ولا الدروس كامله اللي درناهم من ا زد في لي موديول كاملين وتخدم اون باراليل. صافاش ما تبقاش ديما تبوز الفيديو كدا وهادي ولي تيليشارجي وخدم. دونك عندك لي زوبيراسيون على هذا الشكل هما كاملين سواء كيكونوا دي زوبيراسيون دي شارج او بيان دي برودوي. باش نسهل لكم المأموريه هما لي نيميرو دو كونت. اي كونت كيبدا برقم 6 عرفوا ان كونت دو شارج، واي كونت تيبدا برقم 7 عرفوا ان كونت دو برودوي. لي شارج سبقتهم لكم هما الاولانيين ولي برودوي وهما الاخرانيين. هنا تقريبا 80% اللي عندكم في لو بلان كونطابل ديال لي زوبيراسيون ديال لي شارج ولي برودوي. ما تقولش ليا ما غتحط لك شي حاجه من هادو في ليكسيرسيس ولا نهار الامتحان، يعني يخدم معايا هاد ليكسيرسيس هذا وما يكون الخير. صايب ليا ود الناس لو سي بي سي ديال هاد الحاله هادي. اوكي دونك اول حاجه باش كنبدا بداك لو طابلو. دونك غادي نبداو اول معلومه كيف ما تنقولوا نجبدوا كاع لي زوبيراسيون اللي كاين داخلين في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. هنا غيبقى لي الفرق، غير نكون خصني نميز بين لي برودوي ديكسبلوطاسيون ولي برودوي فينونسيير ولي برودوي نون كورون. فاهمين؟ كذلك العكس نميز ما بين لي زوبيراسيون ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون ou les charges financières ou les charges non courantes. هادشي ما يقدر يساعدني فيه حتى شي واحد من غير لو بلان كونطابل يكون حدايا. مع النهار الاول غتاخد شويه ديال الوقت، موراها ملي غتمارس دي زيكسيرسيس غتولي كتربح الوقت. داكشي غيبقى يدخل لك للدماغ بلا ما تعيق. سا مارش. نرجعو ليكسيرسيس. دونك لي برودوي فيني لي زوبيراسيون كاملين اللي عندي في البرودوي فيني هما 4 ديال لي زوبيراسيون، 4 ديال لي بوست. عندي فوند دو مارشانديز، عندي فوند دو بيان اي سيرفيس برودوي، عندي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون، عندي اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. لي مونطون ديالهم كنحطهم على هذا الشكل هذا. صا مارش. انا كنحاول ما امكن نلون لكم الالوان ديال لي برودوي بالزرق والالوان ديال لي برودوي بهاد الغوز، ياك الغوز هذا بهاد اللون ديال لي شارج. اوكي سيدي. دونك هاد لي زوبيراسيون حنا جبناهم هاد لي زانفورماسيون اللي عطاونا هنا في ليكسيرسيس. صا مارش. داكشي باش تيليجارجي وتبع معايا. واخا سيدي. دونك بما انني لقيت لي زوبيراسيون ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون اوتوماتيكمون غنحط لي مونطون كاملين ونلقى التوتال ديالهم مكتوبهم هنايا. توتال رقم 1. انا سهلت عليكم المأموريه، انت دير بهذه الطريقه باش تسهل عليك. دونك توتال رقم 1 اللي هو متعلق برودوي ديكسبلوطاسيون اللي هو لو مونطون 145100 غيخرج ليا هنايا. موراها غادي ننتقل ملي ندير لي برودوي ديكسبلوطاسيون ننتقل لي شارج ديكسبلوطاسيون. غادي نجبد غادي نلقى هاد لي بوست كاملين، هاد لي زوبيراسيون كاملين انطلاقا من لو طابلو اللي عطيتكم غتلقاوهم تيليشارجي وغتجبدهم. دونك عندي اشا ريفوندي دو مارشانديز، اشا كونسومي دو ماتيير بروميير. هذا راه سي ان كونت نورمالمون تيكون عندي لو بوست اشا ريفوندي دو مارشانديز هو داك لو كونت ديال اشا دو مارشانديز اللي شرحت لكم قبيله. واخا. دونك achat consommé de matières premières, autres charges externes, impôts et taxes, charges de personnel, autres charges d'exploitation. لاحظتوا معايا هادو انشطه هادو تقريبا عباره على دي شارج اعتياديين كديرهم لونتربريز. المونطون توتال ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون هو 76160.
اوكي. دابا ملي لقينا total ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون و total ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون غيسهل عليا نلقى الريزولتا ديكسبلوطاسيون. كتقول لي لا فورمول كتقول لي واحد ناقص جوج، واحد شنو هي؟ هو برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني 145000 نقص منا لي شارج ديكسبلوطاسيون 76160. دونك 145100 الا نقصتي منها 76100 غتخرج لي ان مونطون اللي هو بوزيتيف ديال 68940 اللي هو القيمه ديال الريزولتا ديكسبلوطاسيون. الله يرضي عليك. سالينا من شي حاجه سميتها اكسبلوطاسيون، ننتقل ليا دابا لشي حاجه سميتها فينونسيير. غادي نبدا بلي برودوي ونسالي بلي شارج. واخا غنبدا بلي برودوي فينونسيير، غتلقاو في الطابلو هاد لي زوبيراسيون اللي متعلقين بلي برودوي فينونسيير. عندي برودوي دي تيتر، عندي gain de change، عندي intérêt et autres produits financiers. لاحظتي معايا بحال عطيتك تقريبا 80% من لي زوبيراسيون اللي كاينين في البلان كونطابل اللي ممكن يجيوك انت في ليكسيرسيس، وغتلقى بحال كتدرب معايا هاد لو برودوي دي تيتر ما يمكنش نحطوها في برودوي ديكسبلوطاسيون، والا خصنا نحطوها برودوي فينونسيير. دونك غادي نشد لو توتال، غيخرج ليا ان مونطون، يخرج ليا لو مونطون ديال 37360 سا مارش ديال لي برودوي فينونسيير. الا جمعنا التوتال كاملين غيخرج ليا شحال؟ غيخرج ليا 37360 درهم. اوكي. ملي سينا لي برودوي فينونسي ننتقلوا لي شارج فينونسي. غادي نشد لي شارج فينونسي، غادي نلقاهم هنا، غيخرج ليا لو مونطون كامل، غيخرج ليا ان مونطون ديال 3300 درهم. غادي نشد 37360 نقص من 3300 غتبقى ليا 34060 القيمه ديال الريزولتا فينونسي. ها هي 4 ناقص 5 سا مارش. 4 هما البرودوي فينونسي و5 هما لي شارج فينونسي. هادشي باش سهلت عليك المأموريه، وكنقول دخل تيليشارجي باش تسهل عليك. تيليشارجي هاد لو طابلو وخدم اود الناس، بغيت لك غير مصلحتك انايا. موراها ملي سالينا شي حاجه سميتها فينونسيير وسالينا شي حاجه سميتها برودوي فينونسيير ولي شارج فينونسيير، خصني نلقى الريزولتا كورون سا مارش. الريزولتا كورون هي 3 زائد 6. 3 زائد 6 غادي نلقى عندي التوتال هو 103000 درهم سا مارش. 103000 درهم ديال ديال الريزولتا كورون. كيفاش لقيناها؟ نمشيو ل 3 زائد 6. دونك 6 هي ريزولتا فينونسيير و 3 شنو هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون. دونك كنشد الريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي هي 68940 غادي نزيد عليها شنو؟ غنزيد عليها الريزولتا فينونسيير اللي هي 34060، يخرج لي ان مونطون ديال 103000 سا مارش. موراها هادو دابا لي زيليمون كورون اللي شفنا في لابارتي تيوريك. دابا غادي ننتقلوا لي زيليمون لي نون كورون اللي تيجيو على غفله اعتياديين. باغ اكزومبل لي شارج تيكون مثلا عندي واحد البيناليتي، عندي واحد الغرامه، ما يمكنش انا شركه خدام ديما كنخلص غير الغرامات. الغرامه كتجي يعني بيناليتي خطيه كتجي عندي مره فاهمين؟ ولا ان برودوي مثلا عندي واحد لونتربريز دات واحد البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. انا اصلا يعني شنو هو برودوي دو سيسيون؟ يعني ملي كدير سيسيون دي موبيليزاسيون يعني ديك السيسيون يعني ديك لي موبيليزاسيون يعني اللي هو كمثال ان ماتيريال دو ترونسبور سالات ليه المده الصلاحيه ديالو، ما بقاش خدام، ما بقاش الصلاحيه ديالو سالات، ما بقاش في واحد الحاله اللي هو ممكن نعتمد عليه في لو سيكل ديال الخدمه ديال لونتربريز ديالي. دونك جات واحد الوقيته اللي خصني نتفك منه، خصني نبيعو باش نشري ان ماتريال دو ترونسبور جديد، يعني دوز ليا مده الصلاحيه ديالو. دونك ديك الفلوس اللي صورتهم انطلاقا من انني بعت ديك الماتريال دو ترونسبور، راه ماشي انا كنبيع ديما لي ماتريال ترونسبور غير حيت خسر ليا ولا انه ما بقاش خدام عندي مزيان، دونك غادي نبيع القديم باش نجيب جديد. دونك شي حاجه اللي جات على غفله نون كورون، واحد المدخول اللي جا على غفله سا مارش بحال لي شارج نون كورون، واحد الخطيه اللي جات على غفله. دونك كنشد لي زوبيراسيون تلقاهم في لو طابلو تما.
نكلاسيهم على هذا الشكل هذا. التوتال ديال لي برودوي نون كورون القيمه ديالو 38100 ولي شارج نون كورون القيمه ديالهم 5940. سا مارش. لا فورميل كتقول لي باش نلقى الريزولتا نون كورون كنشد 8 ناقص 9. غادي نمشي نشوف 8 شنو هي. هو التوتال ديال لي برودوي نون كورون 38100 نقص منها 5940. لاحظتي معايا ديك الطريقه ديال 1 2 3 4 سهلت عندنا المأموريه شويه. غيخرج ليا واحد الريزولتا ديال 32160. الله يرضي عليك. ملي درنا الريزولتا نون كورون غادي الريزولتا افون امبو، يعني قبل ما نخلصوا الضريبه، قبل ما نحددوا داك المونطون ديال الضريبه اللي هو عن طريق الفيسكاليتي. هما ديجا هنا عاطينا مهنينا الوقت دابا وعطاونا لو مونطون ديال الضريبه اللي خصنا تخلصها هاد الشركه هادي. دونك خصني نلقى لو ريزولتا افون امبو. سا مارش. باقي لحد الان ما خلصناش الضريبه، يعني لقينا غير ريزولتا ديال ليكسيرسيس ديال لونتربريز بوندون ديك لاني كامله. لقينا فيها 135160 زائد ديك لوبيراسيون ديال لامبو سور لي ريزولتا كنقصو منها. دونك كنشدو ريزولتا افون امبو ناقص امبو سور لي ريزولتا. هاد لو مونطون ديال لامبو سور لي ريزولتا يعطاهم لنا فين هي. نمشيو نقلبو عليها فين هي. ها هي امبو سور لي بينيفيس، الضريبه على الارباح اللي هي القيمه ديالها 40500. هذه هي الضريبه اللي خصك تخلصها نتايا. هما ديجا هناونا عطاوها لنا واجده بلا ما نقلبوا عليها ما حتى شي حاجه. سا مارش. دونك اش كندير كنقص منا لو مونطون ديال الضريبه اللي خصها تخلص هاد الشركه هادي. غيبقى ليها الريزولتا نت اللي حنا اصلا كنتقاتلوا عليها في هاد لو سي بي سي هو 94660. دونك شي حاجه اللي هي موجبه. دونك عندي واحد لو بينيفيس. كاينه طريقه واحده اخرى هو اللي قلت لكم في لابارتي تيوريك توتال دي برودوي. راني شرحت لكم في القبيله، يعني راني هما مكلاسيين 1 زائد 4 زائد 8 راه ديجا مكلاسيين. دونك واحد اللي هو توتال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون. سا مارش. 4 8 4 هو التوتال ديال لي برودوي فينونسي و 8 هو التوتال ديال لي برودوي نون كورون. دونك 4 اللي هي لي هو التوتال ديال برودوي فيني برودوي فينونسي ياك. زيد عاوتاني نقص منا توتال رقم 8 اللي هو برودوي نون كورون. دونك كاينه طريقه واحده اخرى توتال دي برودوي اللي هو راني مرتبهم لكم 1 زائد 4 زائد 8، يعني المونطون اللي لقينا في 1 زائد المونطون اللي لقينا في 4 زائد المونطون اللي لقينا في 8 غنلقاو 220560. نقص منهم التوتال كاع ديال لي شارج اللي كنا شفناهم قبيله ها هما مكلاسين عندك غتلقى 125900. في الاخر غتخرج لك نفس الريزولتا بوزيتيف اللي هي 94660. ça marche. Donc le résultat net de l'exercice total passif ناقص total donc le résultat net de l'exercice غتلقاو هي total des produits ناقص total ديال لي شارج. ونتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء في الدرس المقبل.